السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم طاجين الزيتون ب la sauce عقدة وبنة ولا أروع. نبدأ في تحضير الوصفة. عندي طريفة دجاج درتهم في كوكوطة، رحيتها نص حبيبة بصل صغيرة، حبة صغيرة ولا نص حبة كبيرة، حبيبة صغيرة ولا نص حبة كبيرة. ربيت لها زوج سنينات ثوم وزوج مغارف زيت. هنا كما كنتو تشوفوا نحطهم فوق النار يتقلاو، ونزيد لهم غير صغيرة سمن هكذا كما كنتو تشوفوا، ونخليه يتقلى. بعد ما تقلات لي ندير les épices تاوعي، ملح، فلفل كحل، زنجبيل، شوية كركم ورشه قرفه، ملح، فلفل كحل، زنجبيل، وريقه رند، ومغرفه كركم وشوية قرفه، ملح، فلفل كحل، زنجبيل، كركم ورشه قرفه هكايا. على راس المغرفه ديرو قرفه. وعندي زوج حبيبات زروديه درتهم، بما ان ولادي ما ياكلوش زروديه بزاف، ما يحبوهاش طايبه، درت غير زوج حبيبات متوسطين. ونخلي كلشي يتقلى مليح. ما تنساش زوج وريقات رند يعطي بنه ولا اروع. هكا يتقلاو bien. بعد ما تقلاو لي كنت غليت الزيتون غليه واحدة في الماء، قطرته، شللته، قطرته وزدت درته في الكوكوطه تاعي، زيد يتقلى معاهم. من احسن ديروا زيتون من الاول هكذا. بعد ما تقلاو لي نزيد ندير كمية من الشامبينيون هكذايا، ونخليه يتقلى معاهم ثانيك. يتقلاو مليح. بعد ما يتقلاو نضيفوا لهم هكا، شوفوا او تقلى bien، نضيفوا لهم كاس ماء سخون، ما نكثروش الماء، كاس ماء سخون، ونخليهم نغلق عليهم ونخليهم يطيبوا مدة 20 دقيقة. بعد ما طاب لي الدجاج تاعي طاجين الزيتون تاعي، شوفوا طاب الدجاج، دخلوا الطياب. نشد نعقدو la sauce تاعنا. la sauce تاعنا نعقدوها بنص حبه قارص نكونوا عصرناها مع مغرفه صغيرة فارينه ولا مايزينا، انا درت الفارينه، ونص حبه قارص نعصرها، وندير شوية من la sauce، نحل هذيك الفارينه ونزيدها la sauce تاعي. لاول مرة يدخل la chaîne تاعي abonner، يدير les j'aime، commentaire، ويدق على زر الجرس باش يلحقوا كل جديد. نحل الفارينه تاعي في شوية la sauce، نص عصره قارص، نص حبه قارص كنت عصرتها، ونضيفو للطاجين ديالي. صدقوني هذا اللي تعقدها ويجي خفيف، ماشي ميدوم ولا مقهوم، ما يقهمكش. نديروها فوق la sauce تاعي هكا، نخليه يغلي مده 10 دقائق ونطفيله 5 دقائق، عفوا نخليه يغلي 5 دقائق. شوفوا بدات تعقد، عقدت لي la sauce تاعي. نشبحو بشوية حشيش ماشي معدنوس، للتاكيد حشيش ماشي معدنوس. وشوفوا الطبق تاعي جا ولا اروع، بنه، مذاقه يجي خفيف، الشكل هو راكم تشوفوا الصورة والشكل. شوفي خليته عقد bien، شوفي la sauce كيفاش عقدت، تجي هذيك القروصيه تاع الزيتون مع تاع القارص، بنه. ويجي معسل، طيبناه مجمر، ما كثرناش الماء، ما كثرولوش الماء طاجين الزيتون. وفي الاخير طبق تاعي في الصحن او في صحن التقديم. نتمنى نكون فدتكم، الوصفة عجبتكم، ونلقاكم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.